السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله. شوفوا معايا في هذه الحلقة غادي نخدموا بيجامه، الطوق ديال البيجامه مستفيفه. نخدم معكم غير هاد الطوق، تبعوا معايا الطريقة الاخر. دابا جيت انا تنيت الثوب هكا، هذا هو العنق، الدورة ديال العنق تنيتها هكا. جيت الوسط درت واحد الكرانه اللي هي هذه، سليت واحد الخويط اللي عطاني هو كيبان هنايا، وطراسيت فوقه بالطباشير غير باش يبان لكم. هاد الخويط عطاني الوسط ديال الدورة ديال العنق ديال البيجامه. دابا غنبداو نخدمو، بسم الله على بركة الله. السفيفه كناخذ 2.5 متر، كيديروا ليا العنق والكمام. بسم الله، نبداو على بركة الله. غنخدموا هاد الدورة هي الاولى، غندوزو عليها بالماكينه، نثبتوها بهاد الطريقة. غادي نتنيوها عندنا لياه، ماشي هك، غادي نتنيوها لياه باش هاد الشيء غيبقى تحت السفيفه ما غيبانش، غتبقى لينا هاد الجهة هكا. بسم الله، نبداو على بركة الله. غير شوية كنشدو، غير شوية تاع الثوب ندوزو عليه، مكيخرجش بزاف. صافي، دابا بعد ما دزنا قلبنا الثوب اللي غادي يجي تحت السفيفه ما غيبانش. بسم الله على بركة الله. نقرب لكم تشوفوا الخدمة. دابا نبداو نخدمو وكنشربو السفيفه، ماشي غادي ندوزو بالماكينه نيشان، كنخدمو بهاد الطريقة، كندفعو السفيفه والثوب كيبقى عادي، الثوب غادي عادي، اما السفيفه كنشربوها كنديرو ليها هاد الطريقة باش يجينا العنق داير فيني. كنبقاو غاديين بهاد الطريقة حتى كنكملو الدورة ديال العنق. كندفعو السفيفه نشربوها. دابا قربت لحق الوسط. نلحق هنايا الوسط. صافي، دابا بعد ما لحقت الوسط غادي ندور بهاد الطريقة. شوفوا معايا الطريقة راه ساهله. كنهزو الصباط ديال الماكينة باش كندورو السفيفه. صافي، دابا غنهبط، ما غنشربش السفيفه، دابا غنهبط نخيط نيشان. انا كنشد العبار في الماكينة ديال الطوق، غادي ندير 38 سنتيم، عندي العبار هنا في الماكينة. صافي، دابا غنديرو هاد الحركة ديال نديرو هكا، كنتنيو هاد التنيه بحال هكا، كنجيبوها فوق الخيط اللي سلينا traçage. هاد القنيت كيكون واحد القنيت غادي تكون عند هاد السفيفه، كنحطو على ال traçage اللي درنا ديال الخيط اللي سلينا، كندورو هكا بطريقة ساهله. دابا شديناها بالبرا، كنقادو مزيان. شفتو معايا الطريقة؟ قادو مزيان. صافي، دابا كنهبطو ندورو، دابا ندورو الخدمة باش نرجعو مع الجهة الثانية. الطريقة راه ساهلة بالنسبة للمبتدئين، أما المحترفين تبارك الله راه غير يشوفوا الصنعة يفهموها. شو معايا، راه ما كنشربش السفيفة دابا، غنخيط عادي هادي. ان شاء الله من الليل خيطها كاملة. دابا انا خدمت معكم غير الطوق، ولا غنحط لكم دابا في القناة ملي نكملها ان شاء الله غادي تشوفوها، نعلقها ونوريها لكم ان شاء الله. دابا هذه الدورة ديال العنق، النصف اللي باقي لينا دابا درنا بهاد الجهة، باقينا النصف الثاني. غادي ندورو ثاني الماكينة هكا، خدمة هكا، وغادي ندور نشرب السفيفه كيف ما من الاول، كما بديت في الاول. كنشرب دابا السفيفه، كندفع السفيفه عند البرا، اما الثوب كيبقى هو هو، ما كندفعوش الثوب. الثوب كنبقاو حاطين هكا وكندفعو السفيفه. صافي، دابا كملنا. دابا غنرجعو للبلاصه الاولى اللي بدينا منها. ها هي كتشوفوا معايا، خيطنا هاد الجهة، ثنينا الثوب لتحت، الثوب جانا لتحت. شفتوا تبارك الله الخدمة كنقيه وفينيه. دابا غنخدموا هاد الحاشية الثانية، غادي ندورو بالماكينه عادي. صافي، دابا غندوزو الخدمة عادية. شوفوا معايا كيف الاول راه شربنا السفيفه تبارك الله. هاد الشكل اللي درتو، هاد شربتو السفيفه ودرتو هاد الخدمة، راه كتجي العنق داير ومتقون على حقو طريقو. ملي كنلحقو هاد القنيت هنايا كنديرو هكا ونجيبو هاد الجهة عند هاد الجهة. شفتو معايا؟ صافي، وغادي دابا نلحق هنايا، غندوز عليها بالخياطه. غادي نجي هنايا ندوز على ديك البلايصه اللي نعاود ثاني نرد الماكينة لياه، نعاود نهبط مع الطوق. ندوز مع الجهات، غادي ندوز مع هاد الجهة اللي هنايا. نعاود ثاني غندوز بنفس الطريقة اللي درت بها من الاول مع هاد الجهة. نفس الثنية اللي درت هنا غادي ندير ثاني هنا الطريقة. شفتو تبارك الله الخدمة كتبان فينيه ونقيه، غير بالعقل وغير بشوية علينا جينا الخدمة زوينة. كندوز على هاد البلايصه الماكينة، نرجعو ثاني بنفس الطريقة. البيجامه الثانية ان شاء الله. خدت الثوب اللي قطعت من اللحاف، يعني درت جوج من اللحاف. غادي ندير ان شاء الله بالدونطيل، حتى هي غادي نتشارك معاكم. صافي دابا الطوق ديالنا كملناه. شوفوا تبارك الله الخدمة جات فينيه ونقيه، حتى الزواقه اللي في اللحاف حتى هي تبارك الله فنه، زواقه مختلفة على الزواقات الاخرين. نقرب لكم الكاميرا تشوفوا مزيان الخدمة. شوفوا تبارك الله، شوف التنيه اللي درت هنايا، الخدمة جات فينيه ونقيه. شوفوا هاد الجهة الاخر ديال الطوق، شفتوا تبارك الله كيف فيني ونقي. شفتوا معايا الخويط اللي سليتها هو نيشان مع القنيط ديال هذا ديال الطوق. شوف تبارك الله، ان شاء الله ملي نكمل في الخياطة غادي نوريها لكم. اما النصف الثاني ديال اللحاف تا هو درتو بيجامه، غادي نخيطها بالدونطيل ان شاء الله. راه حطيت وحده في فصله، حطيتها كيفاش كنفصلها لكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.